المحال اللي هو المحل مفتح، هو ماكو. إيه، احنا نقعد بمكانه، ماكو مشكله. يا الله، ايه احنا نقعد. هي الظاهر هيك هاي الناس المحترمه، مع الاسف الظاهر هيك، بس يعني فاتحة بس هاي. إيه. بس خاف نطشر. هاي شنو؟ اوه، خربنا هاي، كسرنا ذيك. هذا مو مصلحته. إيه. والله انا هيك ريحه ماره علي، بس شنو ما اعرف الاسم، يعني الريحة انا قبل يعني إيه، بس شو اسم هاي المادة ما اعرفها. وعليه احنا اذا بقينا لنا هنا ساعة ما نعرف شو يصير بالمحل، نخرب الدنيا كلها. إيه. اذا احبتي المشاهدين الكرام، نعوف محل هذا الرجل المحترم. و